السلام عليكم الخوت، مرحبا بكم في هاد الفيديو جديد. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله الخوت بغينا نهضروا على واحد الموضوع اللي ولينا كنشوفوه بزاف ضايع في فيسبوك. واحد الناس بين قوسين كيسميو راسهم بانهم كيديروا الاحسان العمومي، فبما هاد الناس هادو تفرشوا، يعني لقاو عليهم الناس، هما فرشوا راسهم براسهم، ما فرشوهم حتى واحد. هما بداو كيديروا شي حوايج اللي فرشوا راسهم براسهم، بحال مثلا هو باهم الذي علمهم السحر ابو حمزة. فابو حمزة بدا كيخرج واحد الفيديوهات اللي عنده بالو باللي الناس راه كيجيهم هذاك الفيديو عادي، ولكن كاينين معنا شي محققين اللي كيشد الفيديو كيدرسو مزيان. فالفيديوهات ديالو مثيرة للجدل كما كنقول، يعني كيخلوك ضروري كيضربوا لك واحد الفلاش، كاينه شي حاجة ماشي تاليه. فمن طريقه الهضرة ديالو، من طريقه المعاملة ديالو، كيبين لك بان داك الشخص X ما مفهومش، يعني كاينه شي حاجة. فالانسان اللي ما كيكونش مفهوم وكيعطيك des flashs، عرف باللي موراه شي حوايج اخرين كبار، حيت تيقول لك ما خفي كان اعظم. وهذا الشخص هو ابو حمزة، راك ما عارفين ابو حمزة هو اللي علمهم، هو اللي بداو به، هو الاولاني. باش كان واحد خونا اللي هو الزروالي ما كانش باين، فهمتي، كان حاطين عليه العين حتى هو من دوك النصابه، ولكن ما كانوا شكليا داكشي. ولكن ملي جات ابو حمزة فرش ليا كاع الناس ديال الاحسان العمومي، يبان واحد ولدهم الصغير اللي هو صواب في واحد الظرف اللي هو وجيز بزاف، دار جوج بارتمات، كل مرة كيصور لك طوموبيل، والديه الله يخليهم ليه تيديهم للعمرة، تم الحج. هداكشي انسان عادي اللي كيبان تيدير واحد المحتوى في مواقع التواصل الاجتماعي، ما يمكنش يجمع هذاك المبلغ كبير. هو انسان اللي هو موظف وما يقدرش يدير داك جوج بارتمات، جوج طوموبيلات، وهادي كاين شي حاجة تما. كاين ما كيدير الحب، ما كيدير داكشي الا واش واحد بزناز، اولا شي واحد متكي على شي ورد، اولا نصب الاحتلال. هادو هما الطرق اللي كدير بهم الفلوس دغيا، فهمتوا الخوت. واحد التعليق عجبني ديال واحد الاخ، كنحاربوا الناس ديال التسول وما كنحاربوش هادوك ديال النصابه. فولا بزاف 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 شي مؤثرين كيقولوا مؤثرين بانهم كيديروا احسان العمومي. فالاحسان العمومي الخوت ما ولا دابا ولا نقطة سوداء، يعني انت كتدير واحد الحالة وكتهضر عليه وكتقول للناس تعاونوا مع هذا الشخص، صافي ولا هذاك الشخص اللي كيقول فحال هكاك كيشوفوا فيه نقطة خايبة، يعني عارفينو باللي باغي يدي ليه. الا كنتي بغيت ندير معاه واحد ال plaisir ساهله ماهله، كنعرف شي ناس، كنعرف شي محسنين، كنقول لهم تنجيو ماشي ندير اشهار ونشد داك السيد مسكين نبينو نشوهو نفضحو، في الاخر من نجيب الفلوس نقول لهم ما الفلوس راه عطيتهم ليه، اش نبقى من الخير؟ ما كيبقاش خير هذاك. وكاع هادوك اللي كيديروا الاحسان العمومي اللي كيقول لك بانني انا كندير الخير، هادوك وسطاء الخوت. والوسيط يعني السمسار، راكم عارفين راه من السمية كتبين لك السمسار، يعني ما تقفلش عليه. هو كيقول لك واحد الثمن وراه مقنطر عليك بثمن اخر، ضارب واحد النسبة في جيبو، فهمتيني. يقول لك فحال مثلا تيقول لك 3000 درهم، هو راه ضارب ال double ديالك، ولا ضارب واحد 1% عنده، واحد 1000 درهم ولا 2000 درهم، هو كيقنطر عليك كيقول لك 5000 درهم. فهمتوا خوت؟ ال message وصل. تحية لجومان شوب اللي فتح هاد النصابه، وكاينين بزاف اللي غيطيحوا، مازال غيطيحوا شي وحدين، مازال غيطيحوا. بعدا واحد الحاجة، واحد الشخص كيدير الاحسان العمومي لحد الان باقي عنده مصداقية، اللي هو فيسبوك حر، مازال لحد الان ما لقاو عليه حتى شي دليل. علاش؟ حيت هداك السيد الله اعلم. المهم انا من الناحية ديالي، من الجهة ديالي، كنشوف باللي كيدي الامانة المولعه. الله اعلم واش كيخلصوه ولا شي حاجة. الا كانوا كيخلصوه يعني من فلوسهم، دوك الناس المحسنين كيعطيوه واحد البركة ديالو هو، فهذاك انا ما كيديش لعباد الله. ماشي انا نعطيك واحد محسن عطاني واحد الفلوس واحد البركة نهز منها، الا كنت غنهز منها راه كنتسمى انني ديت لداك السيد وخنت الامانة. فاما هادوك الناس اللي عطاوني واحد المسؤولية وقال لي انت عافاك دير هادي ودير هادي وعطاوني خلصه ديالي ماشي ديال الفلوس، ماشي نهز من ديال الفلوس، حيت ملي كنهز ديال الفلوس الدور تا الدور ضروري غتفرش. ففيسبوك الحر باقي عنده المصداقية، باقي داك الانسان كيدير الاحسان العمومي. داك الشخص انا كيعجبني طريقه التعامل ديالو مع الناس، يعني ماشي شي واحد اللي هو متكبر وعجبو راسو ولا كيبين لك صوره في الكاميرا، ما الكاميرا كيبين لك صوره اخرى. فهو شي انسان باش كتعرفو ملي كتشد الفيديو وكتفرج فيه مزيان مزيان كيبين لك الحقيقة ديالو، تعرفو. حيت امتى كتعرف بنادم خبيث، دوك الهفوات كيخرج ليه ديك من تلقاء نفسه، كيخرجوا ليه شي حوايج، دوك الحوايج اللي كيخرجوا ليه من تلقاء نفسه كيعبروا ليه على الشخصية ديالو. فالخوت تحية لكم، بارطاجيو بارطاجيو بارطاجيو، و les commentaires les likes. وهاد الناس هادو تنقول لهم الله يهديكم.